السلام عليكم يا أطفال، كيف حالكم اليوم؟ اليوم سنتعرف على الأصوات القصيرة والطويلة للحرف. الآن دعوني أعرفكم على كيفية كتابة حرف الكاف لنتعرف من بعدها على أصواته القصيرة وأصواته الطويلة. هيا نبدأ. انظروا إلي. ننزل من الأعلى إلى الأسفل هكذا، ثم بهذا الشكل. والآن دعوني أعرفكم على أصوات حرف الكاف القصيرة. كيف يكون حرف الكاف مع الفتحة؟ هذا شكله مع الفتحة. كيف ننطق حرف الكاف مع الفتحة يا أطفال؟ ك ك ك. وهذا شكله مع الضمة. كيف ننطق حرف الكاف مع الضمة؟ كو كو كو. انظروا إلي. كو كو. وكيف يكون حرف الكاف مع الكسرة؟ هذا شكل حرف الكاف مع الكسرة وينطق بهذا الشكل، كي كي كي. والآن مع التمثيل. ك مع الفتحة، كو مع الضمة، كي مع الكسرة. ما تعرفنا على الأصوات القصيرة للحرف، الآن سوف نتعرف على الأصوات الطويلة. تكون بهذا الشكل. عندما نضع حرف الكاف مع الألف يكون كا، وعندما نضع حرف الكاف مع الواو يكون كو، وعندما نضع حرف الكاف مع الياء يكون كي. هكذا يكون شكل حرف الكاف عندما نضعه مع حرف آخر، يكون بهذا الشكل. مرة أخرى. كاف مع الألف كا، كاف مع الواو كو، كاف مع الياء كي. هذه تكون الأصوات الطويلة للحرف. وبهذا الشكل نكون قد انتهينا من التعريف بحرف الكاف بشكل كامل. والآن يا أطفال يجب عليكم مراجعة ما أخذناه اليوم.